السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة. واليوم معنا la machine هادو الكحل. تكتشفوا معايا كيفاش راهي تخدم هاد la machine وكيفاش تريباريوها، وراه عندي كل شيء كيفاش تريباري هاد la machine، واللي يتبع القناة غادي يولي réparer la machine تاعه بوحده. تبعوني la machine كيفاش راهي تخيط لنا هنايا. شوفوا la machine كيفاش راهي تخيط، ها هو ال problème اللي راه فيها. غادي تكتشفوا معايا كيفاش تريباريو هاد المشكل، تبعوني باش تعرفوا مليح. كي يكون عندكم هاد المشكل ديروا la machine تاعكم كيما هكا، حاجة سهلة فيريفيو وهادي ماهوش واعرة. هنايا تنحيو هاد la porte-canette، voilà، من بعد تفتحوا هنايا كيما هكا. Bon la porte-canette تاكدوا منها باللي هنايا راهي مليحة، ديروا كيما هكا، ما كانت حتى حاجة تحكم لنا الخيط، طر الخيط كي يدور هنايا ما كانت حتى حاجة. Des fois هنا ال vis يكون خارج، donc هنا راها مليحة. نزيدو نجبدو le crochet هذا ونشوفو الكروشي كيفاش راه. الكروشي نديرو هكذا كيما هكذا، voilà هنا هذا هو le problème. Le problème راه هنايا، ديرو كيما هكذا تحسو حاجة مضروبة هنايا، هذا هو اللي راه يحكم لنا الخيط. انا غادي نخدمه ونشوفو النتيجة. راني بهذا ال papier كيما راكم تشوفوا، لازم هذا toujours يكون عندكم في الدار باش تنجموا تخدموا بزاف حوايج بهذا ال papier اللي راكم تشوفوا فيه كيما راني دروكا ندير كيما هكا، وهذا غادي يصلح لكم ودائما معكم. كي تكونوا عندكم problème تنجموا بهذا تسلكوا رواحكم بلا ما تشريو الكروشي جديد. ديروا له كيما هكذا، des fois يكون يدير لكم هذا ال problème، لازم يكون عندكم هذا ال papier. Donc تشوفوا كيفاش تكون النتيجة. دركا راني ندير راهو مليح هنايا، voilà غادي نديره ونشوفوا معايا. Voilà ندو la porte-canette تاعنا هنايا، voilà غادي نخيط هنا. Voilà النتيجة راهي مليحة كما راكم تشوفوا. Voilà هذاك هو السبب اللي كان يديرنا هذا المشكل. لازم toujours تفقدوا la machine تاعكم، تحلوا كيما راني نوريكم وتشوفوا حوايجكم وتريقلوا la machine تاعكم بوحدكم. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.